قلبي عاملين ايه؟ يا رب تكونوا في احسن حال. احنا النهارده بقى يا حبايب قلبي جبنا اللبن. انا قايله لكم انا جايبه اللبن من البلد وانا جايه، وجايبه اللي بتاع ديت وانا جايه من البلد اهو. سخنه نار ومولعه يا حبايب قلبي. الفرن بتاعنا حاجه بسيطه كده، وحطيتها علشان تسخن، عشان تتقدح قدحه حلوه كده، ونقوم حاطين اللبن بتاعنا فيها وقافلين بقى عليها الفرن. تفضل يوم ولا اتنين، وقت ما اللبن يروب بتاعنا يبقى مية مية كده، هنمشي مع بعض خطوه خطوه عشان نعمل الجبنه القريش بتاعتنا في البيت، والقشطه والسمنه، ونعمل كل حاجه مع بعض باذن الله يا حبايب قلبي. اهي انا مولعه لها الفرن زي ما انا قايله لكم اهي. ماشي، هطلعها بقى بسم الله الرحمن الرحيم عشان سخنه جدا، عشان احط فيها بقى ايه اللبن بتاعها اهو. بسم الله الرحمن الرحيم، ونقفل الفرن تاني. اعتبر الخونيه بتاعته عم نفضل يا حبايب قلبي. بصوا شوفوا الخطوه دي اللهم صل على النبي. اهي يا حبايب قلبي زي ما انتم شايفين كده سخنه جدا اهي. ماشي، شوفوا بقى هنحط فيها اللبن ازاي. شوفوا بقى يا حبايب قلبي التركايه ديت، اللي عارفها او اللي مش عارفها. شوفي لازم ترفعي ايدك من فوق قوي كده اهو، كده اهو، او انت بتنزلي اللبن بتاعك بسم الله الرحمن الرحيم، علشان الرغاوي اللي بتطلع دي هي اللي هتعمل لك القشطه. اهو شايفين البخار يا ولاد، السخونيه اللي طالعه منها اهو يا حبايب قلبي. ارفعي ايدك فوق جدا جدا على قد ما تقدري اهو، عشان القشطه بتاعتك اهو يا حبايب قلبي. زي ما انتم شايفين كده. هنشوف بقى يقعد معانا قد ايه وهي ايه. اللهم صل على النبي. شفتوا ما شاء الله، اللهم صل على النبي تبارك الرحمن اهو. انا جبته بقى من وانا جايه، ما حطيتوش في التلاجة، بقيت خايفه جدا لا يروب مني في السكه. فهو قايم برضو ايه يعني درجه الروبان كده، فدوت هيساعد معانا ان هو يعمل معانا على طول. بسم الله الرحمن الرحيم اهو يا حبايب قلبي. ارفعي ايدك فوق كده على قد ما تقدري علشان يعمل معاكي قشطه اهو. الرغاوه دي كده او الفوم دي كده هو اللي هيعمل من القشطه بتاعتك. خلي خرطوم بسيط كده علشان القشطه بتاعتك يا حبيبتي انت وهي. الحاجه ديت الامهات الفلاحين اللي عارفينها اهو. اكنك كده بتحلبيه من البهيمه على طول في الطاجن بتاعك او في الفخاره بتاعتك اهو. الرغاوي بتاعتك دي كده هي اللي هتعمل القشطه معاكي. اهو شايفين خرخوب بسيط كده علشان القشطه بتاعتك تبقى كتيره وجميله، وتعملي بقى السمنه اللي انت عاوزاها ولا كده. دول 4 كيلو يا حبايب قلبي. هنشوف هيطلعوا لنا جبنه قد ايه وهيطلعوا لنا قشطه قد ايه اهو. زي ما انتم شايفين كده يا حبايب قلبي اهو ما شاء الله. شفتوا القشطه عامله ازاي على وش على الازازه، على الحرف بتاع الازازه. دي لبن فلاحي جاي من عندنا، جايباه وانا جايه من البلد في بخيره كده. شوفوا اللي بتاعتنا لسه سخنه، الفخاره بتاعتنا لسه سخنه، وشايفين النار لسه مولعه يا حبايب قلبي. هندخله الفرن بتاعنا ياخد بس كده تسخينه كده حلوه. بسم الله الرحمن الرحيم اهو. بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم يا رب. بسم الله، عشان الجو الساقع اللي احنا فيه ده اهو. وهنغطيه بقى ونغطيه كويس عشان ايه يروب على طول ويعمل معانا القشطه ويبقى 100 100. ماشي يا حبايب قلبي، وباذن الله لما يروب ويبقى كويس كده، وانا برده بحش القشطه من عليه عشان نعمل الجبنه هوريه لكم. يا رب يجعل ايامنا كلها خير وجبنه وقشطه وسعاده يا حبايب قلبي، وبحبكم في الله، وما تنسوش اللايك والاشتراك. وهو يا حبايب قلبي رجعنا لكم كده بعد يومين، بعد يومين اتنين في الفوق. يعني النهارده لو كان كمل كان هيبقى يومين، يعتبر يوم ونص بعد ما اللبن بتاعنا راب وما شاء الله بقى جميل وزي الفل. يلا بقى نحش مع بعض كده القشطه بتاعتنا عشان ايه نعمله جبنه ونحطه في الحصير. بسم الله الرحمن الرحيم اهو يا حبايب قلبي زي ما انتم شايفين كده. اللهم صل على النبي اهو اهو يا حبايب
بالراحه بقى، نفصل كده بالراحه اهو. بسم الله ما شاء الله. شفتوا اللبن عامل ازاي؟ ما شاء الله، اللهم صل على النبي. حشي القشطه بقى بتاعتك كده علشان اللبن بتاعك فصل خالص اهوت عن بعضه اهو زي ما انتوا شايفين كده. وتعرفي بقى ايه تحطيه في الحصيره بتاعتك، بس ما تحطوش في الحصيره بتاعتك الا لما تسخنيه شويه على البوتاجاز، او تحطيه في رده الفرن تاني زي ما انتوا شايفين كده. اهو يا حبايبي، بسم الله ما شاء الله، عامل كميه جميله اهو زي ما انتوا شايفين كده يا حبايب قلبي. اهو شفتوا القشطه فاصله بعيد عن اللي بتاع الجبنه ازاي اهوت زي ما انتوا شايفين كده اهو. اهو يا حبايبي، ما ناخدش بقى الخير بتاعها قوي علشان يبقى الجبنه بتاعتك سمينه وحلوه اهو زي ما انتوا شايفين كده. ماشي يا حبايب قلبي اهو. شوفي بقى اللبن بتاعك، شوفي ما شاء الله عامل ازاي من تحت، عامل قرص اهو اهو زي ما انتوا شايفين كده اهو. شفتوا؟ هنسخنه بقى وبعدين نحطه مع بعض في الحصير، وديت القشطه بتاعتنا اللي طلعناها من اللبن اهو يا حبايب قلبي زي ما انتوا شايفين كده اهو يا حبايب قلبي. جبنا الحصيره بتاعتنا اهي بقى زي ما انتوا شايفين، وحطينا تحتها صينيه علشان ايه الجبنه بتاعتنا او الشرش بتاعنا يصف عليه، وتحتها البلاستيكه ديت علشان تبقى عاليه ومظبوطه معايا وانا بعمل اهو. بوريكم خطوه خطوه عشان باذن الله هتجيبوا 2 كيلو لبن بس وهتجربوها وتشوفوا النتيجه هتبقى خير وزي العسل باذن الله اهو يا حبايب قلبي زي ما انتوا شايفين كده. ماشي اهو اللبن بتاعنا بقى بعد ما خدنا منه القشطه زي ما انتوا شفتوا يا قشطه انتويه اهو يا حبايب قلبي دفناه بس تدفيه بسيطه كده زي ما انتوا شايفين. حبايب قلبي دفناه تدفيه بسيطه كده زي ما انتوا شايفين، وهنفضيه بقى كده ايه بسم الله الرحمن الرحيم اهو زي ما انتوا شايفين كده. يا بركه بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. وزعيه كده في ايه في الحته اللي بتاعتك اللي فيها الصينيه، في اخر الصينيه بتاعتنا يا ولاد اهي اهو زي ما انتوا شايفين كده. بسم الله الرحمن الرحيم. الحته اللي في الفخاره بتاعتك حشيها برضو اهو زي ما انتوا شايفين كده يا حبايب قلبي اهو. بسم الله الرحمن الرحيم. الجبنه بقى والحاجات ديت بتتعمل بالايد يا ولاد اهو، ايدك نظيفه وانت اللي هتاكلي عيالك وانت اللي هتاكلي في بيتك اهو زي ما انتوا شايفين كده. ماشي يا حبيبه قلبي انتويه اهو. وتصفي بقى كده وتعصري براحتك. بسم الله الرحمن الرحيم اهو. الشرشه بتاعتك بقى اللي نزلت كده اهو. حاجه بسيطه وسهله وزي الفل اهو يا حبايب قلبي. شفتوا؟ قومي بقى حاطه شويه الملح بتوعك. الملح دي بقى ايه براحتك انت، تكتري تقللي براحتك انت اللي هتاكلي، او انت مثلا اللي فاتحه المشروع في بيتك، او انت اللي هتبيعها او كده. الجبنه بتاعتنا يا حبايب قلبي ما شاء الله هتبقى جميله وزي العسل وزي الفل اهو. تكبري بقى الخرطه تصغري الخرطه براحتك انت خالص، دي حاجه وترجع لراحتك انت يا حبيبه قلبي انت وهي اهو زي ما انتوا شايفين كده. حطينا شويه الملح بتوعنا فيها اهو. تمسكيها بقى ايه كده تعصريها اهو زي ما انت شايفه كده انت وهي يا حبيبتي، وتقومي ايه بقى مصفياها كده ومعلقاها بقى شفتوها. رجعت انا احطها واوريها لكم بس انا عاوزاكم تشوفوها اهو. شوفوا ما شاء الله تبارك الخلاق جميله وزي العسل وزي الفل اهو زي ما انتوا شايفين كده يا حبايب قلبي. بس هي انت اهم حاجه تعصريها بالشرشه بتاعتك كويس علشان تبقى معاكي مظبوطه ومية مية اهو زي ما انتوا شايفين كده يا حبايب قلبي. تلمها بقى كده تسويها براحتك كده اهو علشان تبقى معاكي حلوه وزي العسل وزي الفل. بس هعلقها بقى كده الوقت يا حبايب قلبي، وما اجي اقطعها هوريها لكم برده باذن الله بقى زي ما انتوا شايفين كده. يلا بقى نسمى مع بعض بالرحمن ونشوف الجبنه بتاعتنا اهو. بسم الله ما شاء الله، اللهم صل على النبي اهو يا حبايب قلبي زي ما انتوا شايفين كده اهو. ماشي يا حبايبي
بسم الله الرحمن الرحيم. ديت احنا عاملينها مع بعض الصبح الساعه 9 كده، واحنا الوقت يعني ايه الوقت الساعه 8 ونص بالليل برضو في نفس اليوم. نحوش الحرف دي كده اهو. بسم الله الرحمن الرحيم اهو. شفتوا ما شاء الله انا مكبره الخرطه من هنا لهنا اهو. مصغرها شويه اهو. ما شاء الله اللهم صل على النبي اهو يا حبايب قلبي زي ما انتوا شايفين. وشفتوا القشطه اللي احنا قطعناها منها جميله وزي الفل والله اهو. شوفوا بقى انا مكبره الخرط برده ازاي. بسم الله الرحمن الرحيم اهو. لا دي كبيره قوي، بصها نقطعها اتنين كده براحتك انت بقى، تكبري تصغري دي براحتك انت اهو. زي ما انتوا شايفين كده يا حبايب قلبي اهو. بس انا بقى عشان دوت اكل بيت يعني وكده، فبراحتك انت عاوزه تكبري تصغري براحتك اهو يا حبايب قلبي. زي ما انتوا شايفين كده اهو. شفتوا اهو. ما شاء الله يا حبايب قلبي تبارك الرحمن. اهي مطلعه كميه حلوه زي الفل اهي، وقدامكم حاجه نظيفه وحاجه جميله وزي الفل. يعني احنا ممكن ايه نخلي ديت مثلا خرطتين كده، بس احنا ايه سايبينها براحتها كده علشان تبقى كبيره وحلوه، عشان دي اكل بيتي برضو مش مودينه في حته ولا كده. فهو زي ما انتوا شايفين كده يا حبايب قلبي. جربوها بقى واكتبوا لي في التعليقات الطريقه لو كانت عجباكم، وحاجه جميله والله العظيم. وشايفين الخطوط بتاعت الحصيره وجميله وزي السكر كده. شوفوا يا حبايب قلبي ده يبقى دوب اهي ما شاء الله يا حبايب قلبي والله اهي. فشوفوا بقى انتوا كده لو عجباكم الطريقه اكتبوا لي في التعليقات يا حبايبي، واتمنى منكم تحطوا لي اللايك والاشتراك، وربنا يسعدكم كده يا حبايب قلبي، وهنكبر ببعض باذن الله. وحاجه جميله وزي الفل وحاجه بيت وفلاحه وزي العسل يا حبايب قلبي زي ما انتوا شايفين معاكم في الفيديو كده اهو يا حبايبي. نفس الطريقه سهله وبسيطه وجميله. وشفتوا الخرطه قد ايه ما شاء الله. شوفوا الخرطه كبيره ازاي اهو ما شاء الله اللهم صل على النبي اهو. وجربوها يا حبايب قلبي واكتبوا لي في التعليقات كده. ما تنسوش اللايك والاشتراك، ومع الف سلامه واشوف وشكم على خير يا حبايب قلبي.